هذا Leute, lasst uns essen, bitte. هذا صدف هولندي Miesmuscheln زي ما انتم شايفين، لذيذ جدا مع الزعنة زي ما انتم شايفين، هولندي اصلي بناكله هون في المانيا. Vergessen die Klöße und die Hähnchenbeine. يلا يلا.